بسم الاب والابن والروح القدس لا واحد امين. من خلال شخصيات شهر كيحك عاوزين نتعلم ان يسلك الانسان في البر، مش ياخد وضع كنسي ولا يصلي، لا يسلك في البر. وما هو البر؟ البعد عن الشر. وايه هو الشر؟ يقول المزمور: الانسان البر لا يتكلم بالسوء على جاره على قريبه ولا يقبل عار على جيرانه. واحد يقول له بنت فلان بنت مش مؤدبه، يقول تبقى ده شر. ما البر ايه؟ لا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرذول امامه. النهارده كنا بنتكلم الصبح بنقول يا ريت نتعلم اني ما اشوهش سمعه الاخرين. ابونا زكريا الكاهن لما قال له هيبقى لك ولد، قال ازاي يبقى لي ولد وانا شيخ وامرأتي متقدمه في العمر؟ ما قالش عليها عقر، عندها عقم. ممكن واحد غيره يقول يجيني منين؟ انا راجل كبير في السن ومرتي ما بتجيبش عيال. ومش احيانا، في كثير من الاحيان رجل لا يرحم سمعه امرأته وامرأة لا ترحم سمعه رجلها. واحيانا خطيب يبهدل خطيبته ويفك. اما لما يجيني ولد يقول لي خطبت وفكيت، انتهر حته انتهار لا يعلم الا الله. ليه يا اخوي؟ بنات الناس منجة موجوده في محل الفكهاني، تفك ليه؟ وليه رحت؟ ما انت اللي بتروح ومديك عندك وقت، ممكن تقعد تتابع واحدة سنة مثلا بكي تروح لها، تفكها ليه؟ ده لما تروح لها تنتظر هي تقول ايه. وغالبا بسبب سوء او ازمة الرجولة في الشباب بيجي الريموت مع البنات مش مع الرجال. واحد يروح لواحدة وبعد ما يقنع ناسه بيها وفي الاخر تقول لا مش عاوزاك. ليه بقى؟ لانه عشان ما فيش رجولة، وخصوصا اللي يخطب ويفك ويخطب ويفك، مين يقبل؟ مش صاحب قرار. في مدايح كيحك وفي شهر كيحك من الشخصيات اللي كانوا ليهم وضع في كيحك واحد اسمه ابو الفضل، فضل الله اللي بيهري وكان رجل بر. وفي فضل الله الدمرداشي موجود في الكنيسة بس ملوش في ربنا. امال اللي فيه؟ في المناكفات. غالبا كل عصر لا يخلو من المناكفات. والمسؤول يا عيني مسكين تلاقيه بيجد باقي ليلته بكى من الايه بقى؟ من اللي بيحصل حواليه، وما يعرفش يتكلم. اخطأ من قال ان المسؤول حر نفسه. مش حر نفسه. تلاقي قطر كبير طويل 15-20 عربية والفرملة تفرمله كله. أول ما الراجل السواق يحط، بقت حديثة غالبا جابوا جرارات جديدة في السكة الحديد، السواقين مش ترند عليها، عاوزين ترند. لو عامل لك كده في قطر النوم كنت هتصب في المراية اللي قدام. أنا راجل عجوز. فمين قال ان المسؤول حر نفسه؟ ده لا يعني مسكين، ده كل الناس احرار مدهور. هو تحت حريه الشعب ايا كان، مسؤول في الكنيسه او مسؤول بره. ده في المحكمه في حاجه اسمها راي الشعب، يعني قضيه تكون عاوزه براءه لكن الشعب مش عاوز، فما يقدرش يحكم المستشار. يعمل ايه؟ ينقل على دايره تاني، مش تجيش في وشه. زي القضية الكتير، افتكر القضية بتاعت دار السلام والكشح طلعت براءة. لما طلعت براءة طب 20 واحد اتقتلوا في الغيط، امال مين ضربهم دول؟ العفريت. تبقى براءة منين؟ فرأي الشعب كان لا مش براءة، وإن كانت المحكمة أعطت براءة. المهم إن المسؤول مسكين. ما مين قال إنه حر نفسه؟ ما حرش نفسه الراجل. فكان 2 موجودين في نفس الوقت، فضل الله الابياري وده رجل بار،
وكان يتابع الحياة مع ربنا ببر وفقد بصره، وكانت الست العذراء أم نور عملت له معجزة وبصره رجع له تاني واشتغل في مدايح كحك. وكان أيام البابا يؤنس، كان أيام البابا يؤنس الثامن من بابوات الكرازة المرقسية، هما والاثنين. فضل الإبياري يعمل في المدايح، وفضل الدمرداشي يعاكس في البابا مرقس الخامس. فضل الإبياري في المدايح بتاعته وفي البر اللي هو عايش فيه، وفضل الدمرداشي في نفس الوقت كان بيتعب وبيناقش ويعمل مشاكل ما بين البابا مرقس الخامس اللي من 1603 لغاية كان 1619، يعني في القرن السابع عشر، وكان البابا 98 من بطاركة الكرازة المرقسية. يشوع ابن سراخ يقول إن يجب الإنسان في حياته يبعد عن الشر، عن طرق الشر. ففي يشوع ابن سراخ 7 من 1 ل3 يقول 3 عبارات. أول عبارة: لا تعمل الشر فلا يلحقك الشر. خلاص، بدل ما عملتهوش مهما جري وراي ما أنا مش عاوزه. لا تعمل الشر فلا يلحقك الشر. زي ما يوسف يقول لامرأة فوتيفار هو ذا القلب اسأليه، أنا مش عاوزك، ابعدي عني بعيدا إن أخلاقك مرضى فانزعي السوداء إذا شئت، خديه عمي. القلب يقول لك مش عاوزك. فأول عبارة يقول لا تعمل الشر لئلا يلحقك الشر. وما هو الشر؟ أن تفعل في إنسان شر فيفعل بك كما فعلت يفعل بك. عبودي تقول جاني من الشر ده؟ أنت عملته في الناس؟ مش أنت عملته في الناس؟ الصبح كنا بنقول ما تسويش سمعة الآخرين. فزكريا ما رضيش يسوي السمعة بتاعت اليصابات، وقال ما قالش عليها عاقل، قال متقدمة في العمر، أنا رجل شيخ متقدمة في العمر. واليصابات ما شوهاش سمعة الست العذراء أم النور، زي ما كنت بقول له الصبح. لو واحدة تانية كانت إيه يا بنت خالتي، إيه اللي بطني ده جا منين؟ ما تتجوزتيش. لا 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 لا، يا لما تجعل بقرة تكتر سكاكينها يا عيني. لو واحدة في الكنيسة قالوا عليها أخلاقها مش حلوة، يا ساتر يا رب، ده يقول وده يقول وده يقول، وأبونا يقول ومانا تقول والأخت تقول، طيب يذوبوها خجلا، يخلوها تقرر ما تمشيش مع ربنا. بسبب واحدة قالت لي كده، قلت لها ما كفاية. يعني هي كانت أستاذة ربنا يرحمها، أستاذة في مرة تعمل علاقة مع أمين الخدمة، مرة تعمل علاقة مع أبونا، مرة تعمل علاقة مع الأستاذ بتاع الجامعة، مرة تعمل علاقة مع التمرجي ومع الضابط كده. قلت لها ما كفاية. قلت ما أنا كده كده وحشة. ليه؟ مين قال؟ ليه؟ مين قال؟ خاف على من البر أن أخاف على سمعة الآخرين. ده ربنا يسوع المسيح كان النهارده بيقول القديس امبروسيوس خاف على سمعة أمه ست العذراء أم النور والطهارة بتاعتها، فاختار أن يشك في نسب هو جاي منين من أن يشك في طهارة ست العذراء أم النور، وما حبش يظهر نفسه هو إله المتجسد على حساب سمعة أمه. هو الإله المتجسد وأمه يقول حبلت منين؟ فنفذ التدبير الإلهي، زواج الست العذراء أم النور أو خطوبة مريم الست العذراء أم النور من يوسف النجار. وكان الخطوبة التقليد اليهودي، الخطوبة زي الجواز ما عدا الالتصاق الجسدي، يعني يخطب واحدة ياخدها يروح بيها يبقى يتجوزوا لما ربنا يدبر. فدبر الخطوبة بتاعت الست العذراء أم النور، بنت سنها 12. سلام الرب عليك يا ست عذراء، ازيك عامله ايه؟ خلي بالك مننا، سنها 12 سنة الواحد سنه 93 سنة. من موضوع الجواز، موضوع الجواز امال ايه نوع؟ لا، ده خايف على سمعة امه، خايف على سمعة امه. ففي التدبير الالهي كان في خطوبة،
ويا ريت يتقال على الست العذراء على يوسف النجار انه خطيب الست العذراء ام نور، او احسن رجل الست العذراء ام نور، بس محدش يقول عليه ان زوج، مش زوجها طبعا، لان الزوج في الوقت ده هو كان الروح القدس اللي عقد من بطن الست العذراء جنين اسمه الاله متيس. فيشوع بن سراخ يقول لا تعمل الشر فلا يلحقك الشر. 7:1-3 لا تعمل الشر فلا يلحقك الشر. ايه اخباركم يا جماعه في الشر؟ اوه ده داود النبي يقول بعدا عن الشر ما تقولوه في قلوبكم ضموا عليه في مزاجكم. يعني لو قلت على واحد فيكم حاجه وما وصلت لهوش من بقي انا في المرجع بتاعي اقول يا رب سامحني على الشر اللي انا بعمله. ايه اخباركم في الشر يا جماعه؟ اخبارنا ايه في الشر؟ نشكر ربنا. على فكره الشرور والخطيه بتاعت الاديره والكنايس اصل هيزنوا ولا هيقتلوا ولا هيسوقوا ولا يعملوا يحكوا على بعض والشيطان يهيص. لا تعمل الشر فلا يلحق، بما انك ما عملتهوش يبقى مش هيلحقك. وبعد كده في الجزء الثاني يقول تباعد عن الأثيم. تباعد عن الأثيم، لما تلاقي واحد في اسمه يحب الشر فيميل الأثيم عنك، انت بعد عنه فيميل الأثيم عنك. كتاب بستان الرهبان يقول إذا مشيت من جليتك للكنيسة مع إنسان بر يقدمك 6 شهور في حياتك، ولو مع إنسان شرير يأخرك 3 سنين. ليه؟ أصل البرتكانة اللي ضربة دي اللي مش اشتغل فيها الميكروب والعطب والكلام ده كله تضيع المعاشرات، تفسد الأخلاق الجيدة. يعني تزقى نفس واحد يكون في مكان يكون أي كلام في كلام يفسد الدنيا كلها. زي في الدروس التقوية الموجودة هنا، موجودة في الدير هنا، فصول تقوية من KG 1 لثالثة إعدادي. المدرس اللي يهش ويتنش يتفصل، والطالب اللي يهش ويتنش يمشي. ليه؟ علشان احنا عاوزين مش ندي فصول تقوية، احنا عاوزين نعمل أدب تربية كنسية، مش فصول تقوية. وفي الآخر ناخد فصول أو مدرسة نقية تماما. زي البابا كلودوس الرابع لما في مدرسة الأقباط في الإثباكية عدى ليجي مدرس من المدرسين نايم كده فقرر إنه يعبطه. لولا ان التلاميذ قالوا لا ده كان سخن لي 3 أيام وشفعوا فيه التلاميذ، شفعوا فيه التلاميذ. فيقول له ايه بقى؟ فيقول ايه؟ تباعد عن الأثيم. الباب يجي مرة يحسد ويستريح. يقول لا تصطحب غضوبا، يوحنا درج، وأن تصطحب سبعا ضار من أن تصطحب غضوبا. والإنسان الغضوب غير مقبول لدى الله ولو كان يقيم الميت بصلواته. ولما تلاقي إنسان غضوب ما تبصش في وشه، تعلم منه. وزي ما قال لي سيدنا أنبا ربامون قال ممكن الواحد يعلي صوته بس ما يغيرش ملامحه وما يتهزش من جوه. يعلي صوته بس ما يغيرش ملامحه. الأطفال يعني في البيت مع ماما المشتوتة اللي مؤاخذة يعني المجنونة دي تتم بالشعر يوه اسم الصليب. ده حاجة مش تخلي البنكرياس يبقى صوت، تخلي الطحال يبقى بنكرياس ويرمي على السكر. اسم الصليب. طب ليه؟ ثم على رأي واحد من الولاد يمكن من 30 سنة في بكالوريوس هندسة، أبوه مهندس، يا ابني راح قال له بابا أنا ما بسمعش، أنا بسمع. مين يقول للتاني خلي صوتك واطي؟ الأطفال ولا الكبار. تباعد عن الأثيم فيميل عنك الاسم. أنت ما أنا ببعد عنه فيميل يبعد عنه. تباعد عن الأثيم فيميل الأثيم عنك. يبقى إيه اللي جاب الأثيم ليك؟ أنا كده رحت له. ولو أنت تباعدت عنه يبقى هو يميل عنك. والأخيرة بقى وعميقة جدا يقول إيه؟ يا ابني لا تزرع في خطوط الاسم
في خطوط اسمها خطوط الاسم. خط مين مثلا؟ خط مثلا يهوذا، ما تمشيش وراه، لا تزرع. اصل هم بيزرعوا، يعملوا خطوط كده في الغيط يروح يزرعوا فيه. ما ينفعش الغيط يزرعوا فيه كده على فكره، لازم كده او كده عشان يسقوه ويسمدوه. يقولوا يا ابني لا تزرع في خطوط الاسم. يعني يونسان كان بار وابوه شاول كان شرير، كان شرير. قلتها اكتر من مره. ولما سمع ان داوود قاعد مع يونسان صاحبه وقال له خلي بالك انا اللي همسك المملكه، راح يونسان قال له وانا ابقى نمره 2 وعدك. يونسان سنه 50 سنه وابن الملك ومن حقه يبقى ملك. وداوود سنه 20 سنه وحته راعي غنم. لم اخذ يا عم داوود وهكذا. ده الحال بتاعك كان كده، انا اعمل لك ايه؟ هو ربنا المقيم المسكين من التراب والرافع من الراس من المزبله. لما سمع راح مسك سيف وسهم عاوز يضرب ابنه هو شاول، وقال له يا ابني الجاريه المتمرده، ما دام في شاول ما دام في داوود مالكش شر. شر. امال ليه الحكيم يقول على المراه الحرده اللي كلامها كتير وترد كده؟ في واحده تقول لك كلام تخليك عاوز تموت نفسك. لما تتصل بيا واحده مثلا ربع ساعه اجيبها مني ربع ساعه وتقول اصل ما اقدرش اقول لحد كفايه، وتقول اروح اقول اشكرك يا رب ما اتجوزتش. لو اتجوزت واحده زي دي كنت هعمل فيها ايه؟ لو شنكت اروح النار انا وانت. اشكرك يا رب. يقول ايه بقى عن الحكيم بقى؟ السكنه على السطح وسط البرد والحر افضل من السكنه مع امراه حارده. بس غالبا الرجاله هم اللي بيسيبوا الستات. يعني الراجل يكون معاه فرامل يبقى يعمل كنترول للموضوع. اي عربيه من غير فرامل ما تنفعش. الفرامل الراجل. لكن يعني احيانا في كثير من الرجاله ما يعرفون معهمش فرامل. ومش الفرمله بالعنف، لا. مين قال؟ لا، ده الفرمله ده في سواق تمشي معاه تنام. ليه؟ ما ضربش سلكسات والفرامل بتاعته يدوب يهف. كان معي سواق زمان من 30 سنه يحب ما يحللهوش الفرامل غير على المطب. يطلع بالمطب يروح دب تحس معدتك. اعمل فرامل بس جنتل بجنتل. ده ممكن الراجل يخلي مراته تعمله اله، تعبده من حبه ومن حنانه ومن لطفه. زي ما الست السامريه شافت ربنا يسوع المسيح وقالت له، قال له روح ادعي ازواجي. قالت له ازواجي؟ وفي رجاله بعدك انت احسن راجل، شفتش راجل زيك. تقول لي ادعي ازواجك، اقول لك ليس لي زوج. لما تقول له ليس لي زوج مش يقول لها لو واحد من اباء الاعتراف الموجود دلوقتي تقول لها بقول لك ايه هات من الاخر انا عارف وعارف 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 وعارف. لا حسنا قلتي بالصدق. اهي الرجوله دي اللي فيها يكسب الانسان قلوب الاخرين. حسنا قلتي بالصدق تكلمتي كان لك 5 أزواج واول ما شفتيني لغيت كل الازواج دي. فيقول يا بقى يا ابني لا تزرع في خطوط الاسم. لا تزرع، ما تمشيش ورا الناس دول. يكمل يقول ايه؟ لئلا تحصد ما زرعت 7 أضعاف. واللي ياكل على درسه ينفع نفسه. ياكل على درسه ينفع نفسه. يا ابني يشوع بن سراق 7 3 يا ابني لا تزرع في خطوط الاسم. عرفت ان في واحد عمل اسم ما تمشيش وراه، تعلمش منه ولا في الخطوط بتاعته. يعني واحد يقول انتظم في الكنيسه كيهوذا الخائن، ده كلام برضه. رأي القديس يوحنا ذهبي الفم يقول التلميذ باع ربنا يسوع المسيح ب30 من الفضة والمرأة سكبت طيب ب300 دينار. ده كلام برضه، ده كلام
وتقول اشتغل في الكنيسة واشتغل. طب بلاش، ده احنا اتعجدنا من يهوذا، وكان في يهوذا تاني مش اسخريوطي وسمناه تداوس او لباوس وليه رسالة في الكتب المقدسة، لكن يهوذا كرهنا من الاسم. كرهنا من الاسم ليه بقى؟ اسم. كرهنا من الاسم بالسين عشان الاسم اللي بنعمله بالثاء. كرهنا. مفيش حد هيسمي واحد هيسمي ابن يهوذا لكن يسميه تداوس او لباوس. مفيش حد من الاباء هيسمى يهوذا لكن ممكن يبقى تداوس او لباوس. كراهيه في خطوط الاسم اللي عملها الاستاذ يهوذا، يقول يا ابني لا تزرع في خطوط الاسم لئلا تحصد ما زرعت 7 أضعاف. واللي ياكل على دير السوء ينفع نفسه. كل واحد فينا دور على نفسه، واللي موجود عندي من خطأ ومن مشاكل ومن شر أنا السبب. أعمل شر أحصد 7 أضعاف. أتكلم على سمعة الناس 30%، يتكلموا على سمعتي 100%. أظلم بعض الناس ربنا يبعث لي اللي يظلمني، علشان فوق العالي عالي والعالي أعلى منهم يلاحظ. وربنا ساب الدنيا للناس كده وخلص. ففي عصر واحد عاشوا 2، فضل الله الإبياري، وده من إبيار محافظة الغربية طنطا. والدليل على كده مديحة كتبها فضل الله الأبياري، والمديحة اسمها أبدي باسم الرب العالي وانظر للأعالي. الأعداء قالوا علي تهو عن ميلادك وعجيبك وأوصافك، وإلهي قد زادك نعمة روحانية يا مريم. من يقدر يوصف منك ظهر مسارعك مجهر عوسك في البرية. كتب في نهاية المديحة بتاعته وعلى الحاشية مكتوب فضل الله الإبياري من أهل إبيار بجوار طنطا محافظة الغربية. خلي بالكم يا جماعة، البر مننا بيجيب بر البلد. فيقولوا أبونا بولس الدلجاوي من دلجة. إيه دلجة دي كمان؟ حتة قرية. وهناخد إن شاء الله أبونا عبد المسيح المسعودي. إيه المسعودي؟ ما تحته حتة قرية تحت ملهاش وضع، لكن أبونا عبد المسيح المسعودي اللي اتلمذ على يديه البابا كلورس السادس من بلد هنا في تحت. فيقول في الحاشية بتاعت الموضوع بتاعت المديحة بتاعته فضل الله الأبياري من أهل إبيار بجوار طنطا محافظة الغربية. عاش في أواخر القرن السادس عشر وتنيح في أوائل القرن السابع عشر. كان يعمل موظفا بالحكومة زمان الديوان بقى الموظف الحكومة ليه وضعه. وتعرض لتجربة مرض قد أفقدته عينيه، في عينيه أفقدته بصره ففقد وظيفته. وكان يتردد على كنيسة السيدة العذراء مريم بقرية الريدانية القريبة من الغربية في المنصورة ليصلي وتشفع بالسيدة العذراء مريم. فعملت له معجزة وشفت عينيه. إيه ده؟ حتى الإنسان البار حتى لو عمي وليفقد نظره ممكن يرجع تاني بالبر بالقداسة. ده المرض بيبقى في كتير مننا مش في كله، بيبقى في كتير مننا عشان يأدبنا، وفي كثير مننا من الناس الأبرار يبقى فرامل بالنسبة لنا. ففقد بصره وهو راجل في المحكمة في الحكومة وصلى الست كان يتردد على كنيسة الست العذراء أم النور. هو أعمى بقى ضرير وشفت عينيه واسترد بصره ففرح جدا. وابتدى من ذلك الحين في عمل المدائح للست العذراء أم النور ويطلع سير وأقوال القديسين
وأرضى الرب بأعماله الصالحة، وتنيح في أوائل القرن السابع العشر. وقد ورد في الإبصالية بتاعته هنا هو إنه كان بجوار إبيار دير لأبو مينا مرمينا. يحزن علينا يحزن على شبابنا يا ربي، ولا عارفين حاجة في حاجة، ولا بيقولوا حاجة، ولا فاهمين حاجة. يقول ايه؟ جنبه دير لأبو مينا. فيقول كما كتب هذا الكلام عن في مجلة الكرمة سنة 2004 في صفحة 168 إلى 170. يقول ايه بقى؟ رجعوا تعليمه للفردوس ونعيمه على البابا البطريرك. بتركنا يا أم النور بابا تودس الثاني، نجي من الشرور واعطي فرح وسرور بخلاص الراعية. يعني اللي فرح البابا البطريرك الرعية. رجعوا بتعليمه للفردوس ونعيمه، يا خالق ناديمه بفرح وطمأنية. شوف يقول ايه؟ وانا العبد القارئ فضل الله الابياري وابو مينا جاري. يعني ابو مينا جاري ليه دير جنبنا. كما ذكر التاريخ ان بجوار ابيار على بعد 3 كيلو كان شفت الانسان بره يعمل ايه؟ الواحد هو مسافر في جبل كده يجي عند مريمينا اللي جنب جورجيا دي، يقف له 3-4 دقايق يقول له ما تخلصنا من موضوع كذا وكذا وصلي لنا ابو مينا سامريك ابو مينا. المنارات معموله ليه؟ منارات معموله ليه؟ لكن في واحد يعرف مثلا اماكن البنوك فين، واماكن الاغاني فين، اسمه ايه دي، والكافي شوب. في حاجه اسمها كافي شوب دول تلاقي ولاد وبنات، والبنات بيشربوا شيشه تفاح. نقول ايه؟ وانا العبد القارئ فضل الله الابياري وابو مينا جاري. يعني بيذكر في المديحه بتاعته اني انا اللي عملت دي، وخلي بالكم بعمل كده علشان الست عادة شافتني، واللي قدرني في حياتي كنت مستمر في الزيارة لأبو مينا جنبي، القديس أبو مينا الإبياري. قديس أبو مينا الإبياري. البر عملة صعبة، محتاج وقت. فيقول في التاريخ بتاعه ومن المعروف إن بجوار بلدة إبيار وعلى بعد 3 كيلومترات وفي وسط الحقول توجد كنيسة على اسم الشهيد العظيم مريمينا العجيبي. ومن خلال ما عرف عن أبو الفضل الإبياري إنه عاش في النص الثاني من القرن السادس عشر، وتنيح في النص الأول من القرن الرابع عشر. ويقول إنه كان شخصا معاصرا للأحداث الموجودة في هذا العصر، وتعرض لتجربة المرض، وبالتحديد كان فقدان البصر بتاعه. ما قيل عن أبو الفضل الإبياري إنه تأثر قوي بالتجربة اللي فقدته. العمل بتاعه كان إنسان مباشر أو في الحكومة، وتضيف تشفعه بالست العذراء أم النور تاريخ حياته، وزيارته للست العذراء أم النور في بلدة الريدانية مركز المنصورة محافظة الدقهلية، حيث تمت المعجزة وعاد إليه بصره. يعني من هنا الست العذراء أم النور، ومن هنا مرمينا العجيب، وهو مرة يروح لدي ومرة يروح لدي ويشفع بالست العذراء أم النور. ومن وقتها واعترافا بالجميل بدأ في بعض المدائح المريمية الموجودة في كتب المدائح، وبعضها تنسب له، وفي كثير من المدائح المريمية الكيحكية لا تنسب، مش مكتوب على اسمه ومكتوبه خلص. ولكن التاريخ يقول ايه؟ أين توجد مدائحه؟ هل فقدناها؟ الحكاية محتاجة بقى أبحاث يا جماعة. مين عاوز شعب عاوز شباب مش يقعد يحكي مرة في الكورونا، ومرة في أوكرانيا، ومرة في الدولار.
ولسه اللي جاي، كل ما نخلص لعبة يروح الشيطان يجيب لنا لعبة تانية، كل ما نخلص لعبة يجيب لنا لعبة تانية. يقول أين توجد مدائحه؟ حقا إنها محفوظة وسط عشرات المدائح التي لا تحمل اسمه، ولهذا فنحن نحتاج لدراسة في الشعر العربي الشعبي. حياة الموجودة يعني تيجي تقول يا ابن الداوود، يا ابنتي وقيم، قد فكت الكروبيم وأدني الشيروبيم، وكل الأبرار جاء منك المولود. عاوزين حد يبحث عن يجيب الفن اللي كتبوه أبانا الأبرار. النت مش ريفرنس عشان يشرحوا يشوفوا بقى ده امبارح هنا في التسبيح هم بيقولوا سابني حبك يا فخر الرتاب موسى رآكي، كل الناس بتقول والحيطان بتقول عجب من عجب والتروي والصلبان داب يا قبة موسى يا مريم يا شريط. صحوني من النوم كنت نحسان على نفسي كده، قمت قلت صح وقعدت اسمعهم وانا في السكن بتاعي وهم في الكنيسه فوق. يعني يمكن قيل والفرق كبير بينه وبينه عن انبا ديسقورس في المنوفيه، ربنا يطول عمر سيدنا انبا بنيامين، كان في التسبيحه بتاعت كياح يقف من الشباك بتاع المطرنيه يحضر التسبيحه كلها عشان احنا محتاجين حد يبحث عن الثورة الموجودة عندنا، الشعر العربي الشعبي، ويقوم بالدراسة هذا الكم الهائل من تراثنا الكنسي الشعري العربي. محتاجين دراسة في الشعر العربي الشعبي وهذا الكم الهائل من كتاب التسبيحة كبير قوي قوي من تراثنا الكنسي العربي، لنحدد شخصية كاتب كل مديحة من خلال أسلوبه أو منهجه الشعري أو من خلال استخدام التراكيب اللفظية والعبارات. ففي واحد تلاقيه تعبان في اللغة العربية زي حالاتي أنا مثلا، فلما يلاقوا حاجة تعبانة في اللغة العربية يبقى أبونا بتنسى كتاب يعني ماليش في العربي كتير مثلا. في واحد مالوش في الإنجليش معروف بقى، عشان يحددوا كل مديحة شخصية كاتب كل مديحة من خلال أسلوبه ومنهجه الشعري أو خلال استخداماته التراكيب اللفظية والعبارات. كان الأنبا باسيليوس في لوكسور يحضر مدارس الأحد، لقي قال إيه في تحت، قالوا له الأستاذ حبيب جرجس عامل مدارس أحد، فراح لبس اللبس بتاعه ونزل عشان يحضر مدارس الأحد مع الأطفال. فواحدة من البنات خرسة كده ومكسحة وهو بيقول قولوا الولاد قولوا، بيقولوا الولاد يعيش أنبا باسيليوس يعيش، بيستقبل الأسقف بتاعه. فلقي البت دي نايمة ساكتة، قال لها قول يعيش أنبا باسيليوس، فقالت يعيش أنبا باسيليوس يا سيدنا، قال له نعم. وراح يا عيني ما خلصش مدارس الأحد وطلع وقال على اللبس بتاعه، قال لها برضه كده يا ست عذرا اروح احضر مدارس الأحد مع الولاد يقولوا بس بيعمل معجزات، مش ينفع كده؟ يا سلام يا سلام على الاتضاع بتاع فكل واحد يتعرف من اسلوبه ومن المنهج بتاعه الشعري او خلال استخداماته بعض التراكيب الموجوده في مدايح كتير قوي قوي قوي. يعني مثلا يا مريم انا عبدك بتاعت فضل الله الابياري، يا ممرية مين كتبها؟ اجيوس اوسيوس مين كتبها؟ سلام لك يا مريم يا ام الرحمه مين كتبها؟ كتير قوي قوي، كم هائل من الترانيم. محتاجين حد يبحث عشان يشوف اللي كتبهم ده مين. في نفس الوقت اللي كان فيه موجود
فضل الله الإبياري نفس الوقت اللي كان مكتوب موجود فيه فضل الله الإبياري كان فيه شخصية أخرى اللي هو فضل الله الدمرداشي. إيه فضل الله الدمرداشي ده؟ وكان في عهد البابا مرقس الخامس عشر. يقول التفسير يتكلم الأول على فضل الله الإبياري، يقول كده: الشكر لله، وجدت من طلع في هذا الكتاب، وجدت بعض خطه في حواشي الكتاب مكتوب خط مين؟ خط الإبياري اللي هو فضل بالحبر الأحمر، وفي محلات حاتم سليمان اللي هو كاتب عنها نجمة داوود، ويقول عنها كده: هذه الإشارة هي خط المرحوم فضل الله الإبياري، وفي تعليق باللون الأحمر مكتوب تحتها بالحبر الأسود: هذا هو خط المرحوم فضل الله الإبياري. وكان في الوظيفة وفقد البصر بتاعه، ورجع له بصره وابتدى ينشغل بمدايح الست العذراء أم النور وكتب القديسين وطلبات الرهبان إلى أن تنيح بسلام. أما الآخر، شوف الإنسان بقى بتاع المشاكل، ما فيش عصر يخلو من المشاكل. أما الآخر اللي هو فضل الله، شوف يا جماعة، بعد ما نموت كل الكلام هيطلع علينا، كل واحد من يزرع هيحصد، فبعد ما نموت هيطلع الكلام علينا، يا فلان بار يا مش بار. أما الرجل الآخر اللي هو الدمرداشي يقول إيه؟ كاتب نفس الكتاب: لأن في عصرنا الماضي على لما اتنيح الأبياري كان موجودا شخصان تسموا باسم فضل الله، فواحد منهما الإبياري، وكانت آخرته صالحة وتنيح بسلام راضي ربه. طب واحنا في أكتر من نرضي ربنا؟ يعني نتعلم إيه من كياح؟ مش نرى من نمشي في البر ونبتعد عن الشر ونبتعد عن الخطوط الاسم، علشان لألا نحصد زي ما قال ربنا لداود: انت بتقتل أوريا الحسي وتاخد امراته وتزني بالمرأة، بسم السليم، هيكون الزنا والقتل ببيتك في عين الشمس، فابنك يزني مع بنتك، وابنك ابشالوم هيقتل ابنه. يقول ايه؟ وفي نفس الوقت انا بقول الكلام ده يا جماعه مش واجب اقول، ولكن ليه؟ عشان اللي بيناكف كفايه مناكفه، بلاش. يعني كلنا في سفينه واحده، البلد اللي احنا موجودين فيها. طب ما لما حد يناكف يخربها طب ما هنغرق كلنا. افتكر لما كانت ايام الثوره كنت اروح اسكندريه والاقيهم خربوا الاونران. طب ليه؟ طب اللي عاوز يقول حاجه يخرب ليه؟ طيب ده القاهره حلوه قوي، منظرها جميل مريح قوي للنفس فعلا، العالم كله في القاهره. طب ليه؟ طب انت بتعمل ايه كده؟ او واحد يكون عاوز مش عارف ايه يحط انابيب بوتاجاز قدام السكه. طب ليه الخرب؟ فبقول الكلام ده مش واجب اقوله عشان لا يتلوث لساننا واذاننا بافعال الاشرار او الناس المناكفين، ولكن اقوله ليه؟ عشان تذكر انا قال اعمل كده، يعني احيانا يطلع لنا في الدير واحد من الرهبان، يطلع لنا في دير من الادوره واحمر رهبان مسؤول عن الدير، هو مش مسؤول، يعمل ضربه في الدير. ولما اتكلم تقول له، يقول لك مش ديرنا او ديركم، يعني تعمل في دوشه. انا اشكر ربنا هنا في البلد، ناس البلد يقولوا على الدير ديرنا والرهبان يقولوا ديرنا، انا ماليش دعوه انا ماليش حاجه ده يقول ديرنا وده يقول عشان ناخد بالنا. يقول ايه الدمرداشي ده؟ يقول شهد على البابا أنبا مرقس، بيتكلم على البابا البطريرك. وطبعا البابا قداسة البابا موجود، او البابا في اي مكان موجود على كرسي، واللي يخبط في البابا يخبط في الكرسي، واللي يخبط في الجبل لازم
ده في قانون في باسيليوس الكبير يقول في المجموع الصفوي، يقول ان الاسقفيه حصنا لصاحبها. تخبط ليه؟ لما هارون نفسه خبط في موسى، وموسى تزوج امراه كوشيه يعني وثنيه، ربنا قال له انت مالك يا هارون؟ انت مال عبدي موسى امين على كل بيتي، وان كان فيكم احد نبيا فليتنبأ. اما عبدي موسى امين على كل بيتي. وضربت مريم بالبرص، بس ما ضربش هارون عشان كده. وقال لي ربنا الحل ايه؟ قال روح لمريم خليها تصلي لموسى عشان يصلي لك. ورفع موسى يده وقال اللهم اشفها، ولولا صلاة موسى كانت استمرت مريم اخته في البرص. عمل ايه الدمرداش ده؟ يشكر الراجل يعني اللي بيعمله. شفتوا بقول لكم ايه في الفصول بتاعت الترقيه بتاعت المدرسه، لما يجي ولد من الولاد يعمل دوشه في الفصل اروح افصله من الفصل. ليه؟ لألا يعلم الباقيين ازاي نكفوا. واحنا عاملين تربيه فصول تقويه عشان تبقى تربيه كنسيه، لكن واحد في بيتهم مش متعلم الالتزام ما علمنيش باقي الولاد بقى. يعمل ايه بقى الدمرداش ده؟ عامل ايه؟ يقول ايه؟ قال على البابا أنبا مرقس الثامن والتسعين من الآباء البطاركة بأنه يجلس على كرسي عالي ويلبس برنس أخضر ويأمر الناس بالسجود له ويعطوه البخور كإله ويحرم اللحم واللبن ويحلل الخمر. وهذا حصل للأب التقرير في ديوان مصر في زمان محمد باشا الوزير، ونفي إلى برج الإسكندرية. لخبط البابا مع الحكومة. طب ده كلام يا عم الدمرداش انت. وبعد عزل محمد باشا أفرج عنه وتولى البطريركية إن حين توفى. وهذا الدمرداشي شوفوا كده بقى تبرز في عصره أصاب البرص. هي زي ما قالت موسى مريم على موسى إنه تزوج امرأة كوشية، نفس الكلام تبرز فعلا. ومات وهو تحت الحرمان. وهذا قد حصل بسبب الاختلاف اللي كان بيتكلم عنه في عيد القيامة، لأنه كانت فرقة من الناس البحروة أهل وجه بهري ابتدوا في القصة دي في الخلاف هم وولادهم واتكلموا على حاجات تاني كانوا نسبوها للأب البطريرك. وانتهى نهاية الأخ الدمرداشي بالبرص والموت محروم. عاش فضل الله الإبياري في النصف الثاني من القرن السادس عشر وتنيح في النص الأول بتاع القرن، وهو رجل بار. وتذكر الحياة بتاعته أنه كانت له مدايح كثيرة، أولهم يعني في بعض حاجات تانية عملها الدمرداشي، بس مش عاوز أتكلم كثير عن الحاجات اللي خلينا في الحاجات الحلوة. أولهم المديحة بتاعت أبدي بسم الله العالي اللي كاتب عنها في نهايته من نال ما نالك أو يفعل أفعالك على ستر تباكي دون جالك يا ستر البشرية، تباكي يا من جاها يحل ما لها أخذ جسد منها وأعطانا حرية. وفي الآخر كاتب زي ما قلنا عشان الوقت بتاعنا: وانا العبد القارئ فضل الله الابياري وبمينا جاري محمد محمي ولي رعيه. واحنا بقى ايه كل واحد فينا عمل كم مديحه وسنك كم وعملت كم مديحه وعملت كم. ليه مديحه تاني برضو وكاتب عليها اسمه: أم النور زين الأبكار بتل طار الأطهار. دي سؤوتوكية عربي للعذراء تقال على سكيت يوم الاثنين ورتبع الحروف للمعلم فضل الله الابياري. أم النور زين الأبكار بتل طار الأطهار الخضر الذي جبر نقري هالسلام تمام الوعد الموعود تحنن علينا المعبود تجت من ابن داود وزع عننا العرجان الإله مولانا جلت قدره وهدانا جميعا إن أتانا جعل مريم لنا دار. وفي الآخر يقول
عذرا بكر وحبلى، وعن ذكر تخلى، عشق فيك ولم أحس عن مديحك ولا غالي مديح مريم، غير رزقة ما في بالي، غنى ورث مالي، شفعتي إلى آخره. وفي الآخر يقول لا يا من سمع من نظمي ويطلب ويسأل عن اسمي، فالله الله الحقير اسمي، مدح في البتول ليل النهار، والسلام لك من فكري يا ست الأكرم زخري، اشفعي في يوم حشري أنا وجميع الخطى. الله الله. واحد عايش فيه في البيل، كم ساعة من النهار تعيش في البيل أنا وأنت؟ يبقى أقول للآباء كتير يا عم يصلوا آخر النهار عشان ما تقولش كتير مع الناس، عشان بلاش كلام. كم بنزل الساعة كام؟ بنزل زي ما بنزل براحتي، أقول 11 وأنزل واحدة فيه يعني ورا ليه؟ نشكر الله في قداسات موجودة للشعب من 5 ل 7 ومن 7 ل 9، وبالنسبة لحقارتي خليني محبوس، شوف لي كلمتين، عمري مش عارف كام، مش هقعد كده ولا نص. شوفوا الجمال، ايه فضل الله ده؟ واحد اعمى والمفتح مش قادر يكتب. قديس يوحنا ذهبي الفم يقول الاعمى اذا سقط في حفره له عذر عند نفسه وله عذر عند الغير، عند الناس. طب والمفتح ايه عذره؟ ما معنى شجره تفاح من غير تفاح؟ ولا حد يبص لها. لكن لو شجرة ليمون بالليمون، والفرق شاسع ما بين التفاح والليمون. مرة قلت ياكل التفاح الأمريكاني ده مش هيروح. بكام الكيلو؟ قلنا ب 50 ايه؟ كام؟ ده كلام 50 يعني التفاح الأمريكاني الكيلو ده زي نص كيلو لحمة، ده كلام. ما يجيبوا كل لحمة ويحطوا عليها شوربة وياكل قطر. ده في ناس عندي بيشموا اللحمة عشان أجيب كل سيدنا أبو سلبامون كان يقول لنا إحنا في الصيام نوكل الناس فول، وفي الفطار نوكلهم بيضة بالفول، بس إحنا بنأكلهم حاجات كتير. بس يقول أدي عيشة الرهبان بالطريقة دي، أدي عيشة الرهبان بالطريقة دي. كم من النهار أنا مع ربنا، حتى ترنيمة بروستانتية كم ترنيمة عملتها أنا كشجرة مانجا. كل واحد فينا شجرة مانجا، إيه محصول المانجا بتاعي؟ إيه محصول المانجا؟ جاني واحد من الصور وراح قال لي، كنت بتكلم عن في عزة، بقول لي في مانجا البذرة بتاعتها زي ورقة كده، مش عارف اسمها إيه بس غالية. تاني يوم جاب لي 5 كيلو جا. قلت له ليه كده بس؟ قال أستمتك في عزة بتقول المانجا دي حلوة، وفعلا المانجا كلها لحم ما فيهاش حلو جوه. يعني ممكن الواحد ياكل منجايه ويشرب عليها شويه ميه وحته بيبسايه مع ربع قربانه، يبقى اتعشى كده، يبقى 100%. ده لو عشى بالطريقه دي في الصيام زي كده مش احسن من الطعميه والزيت بتاع الطعميه والباذنجان. عندنا احنا هنا واحد من الولاد بيعمل باذنجان 100% ما فيهوش زيت خالص، مش عارف ازاي، والشرحه صغيره جوه كده ما فيهاش زيت خالص. الواحد ياكل زي ما ياكل منه، ما فيهوش زيت خالص. ايه منظر شجره تفاح ما فيش تفاح؟ وايه منظر شجره مانجا ما فيهاش مانجا؟ وايه منظر واحد طالع من المعموديه ب 36 لمبه ونص لمبه محروقه عنده، نص اللمبه محروقه، مسحت نعمه عربون ملكوت السماوات، وتدور على ربنا في كبده ولا في طحاله ولا في عينه ولا في يده ولا في رجله، حاجه تكسف. افتكر قلت عمل لنا 6 هنا و6 هنا عشان لو واحد يعمل حاجه غلط يروح كله يقول له حرام، ولو طلنا جيت واحد تقول له تروح النار، ولو طلنا الجودي الثانيه تقول ما تعملش كده. ونفس الكلام بتاع الرجلين. قديس ابو مجر الكبير جاله
جاله فكر، قال له انت تعرف معلومات كتير، ما تطلع تقول للناس. طلع رجله من بره الجلايه كده وقال لي اذا كنت عاوز تروح انا مش هطلع من هنا. وواحد من الاباء القديسين تاني بعد ما فطر بدأ يتغدى لقى نفسه جوعان، فقال لنفسه لمعدته بما انك بتطلب اكل في غير ميعاده مش هديك حتى الاكل في ميعاده. اباء قديسين. وفي واحد تلاقيه يفطر ويتغدى ويتعصر ويتعشى على طول بياكل. بيعمل ايه ده؟ ليه بياكل على طول؟ وياكل على طول يزني، عشان الشيطان الاكل الكتير. قال للقديس يوحنا الدرجي كان يشوفهم، قال له ابن البكر خادم الزنا، واخوه قساوة القلب، وثالثهما حب النوم، اما بنات حب الزنا والصرصره وحب النكته واخر ولاد قطع الرجاء. طب احنا فين يا جماعه في الكلام ده؟ كتير قوي حب النكته والتزين دول الابناء بتوعت فعمنا فضل الله الابياري كانت كل حياته في البر مع ربنا بعيدا تماما عن الشر. واللي شوه سمعته ان كان في واحد تاني اسمه فضل الله شوه سمعته الدمرداش ده. افتكر كان البابا شنودة ربنا يريح نفسه طول عمر سيدنا البابا تودرس لما اسم الراهب في الدير ما ينفعش ما يسموهوش تاني. كنا في دير انبا بشوي وبين بس مختاروا لي اسمان اسمه معايا قالوا سميش تاني. افتكر لما كنت في الطب كنت شغال في الولادات وكان اسمي ناجي شهيد، وفي واحد تاني في البلد اسمه ناجي مش عارف مين بتاع الدكتور بيطري. والساعة 12 في الليل راح جاني واحد قال لي عندنا حالة ولادة. قلت له هات العيادة. قال لي اجيبها زي جاموسة. يعني ممكن بري يقدس بلدي وفي نفس الوقت ينجس البلد. ففضل الله الابياري القداسة الموجودة فيه غطت على كان يعمله الاخ الثاني اللي كان في نفس الوقت. طب ولازم يجي في نفس الوقت، يعني لازم يجي في نفس الوقت فضل الله الدمرداش ده، ويبقى هو وفضل الله في الصعيد يقولوا على اللي يكون انسان واحد اي كلام يقول جت هنيله العوزه خلف، يعني يا ريتها ما خلفت. صدقوني صح يا جماعه، مش ربنا يسوع المسيح قال على يهوذا خير لذلك الانسان لو لم يولد. احنا صورة الله، احنا صورة الله. في واحد اتنيا عندنا عم شهيد ناس كان من 5-6 ايام، لما رحت عزيهم قلت لهم ايه؟ عم شهيد ده كان لا يخاصم ولا يصيح ولا يسمع احد في الشارع صوته. ليه 30 سنه ثم ما سمعتش صوته خالص. وراجل ليه؟ ما دخلش في مشاكل مع حد. قلت لهم حد يقدر يا اولاد يجيب لي ان عم شهيد عمل خناقه مع حد؟ ابدا، ما حصلش. الانسان البر حلو، والشر شر ماسخ. ده عندنا عطا هنا اقول له في فران في الحته الفلانيه، يروح يقول لي حصيدها، اقول له صيتها، ويقول لي صيتها، اعمل له يقول اوعى تموته مالناش دعوه بيه، يروح يرميه في حته بعيده يعيش حياته بعيد عننا. واحنا نموته ليه؟ مش ربنا اللي عمله؟ طب يمكن الفران ربنا عملها عشان تتغذى عليها القطط مش احنا. اوعى تموت. ابونا فانوس كنا في دير انبابولا في الثمانينات واحنا قاعدين في الجبل في الليل في النور كده، عدت عقرب، راح واحد من الشباب عمل لها كده، راح قال له عملت لك ايه بتموت ليه؟ طب ما صح، ما العقرب يا عيني عمية، يا عيني على العقرب عمية ما بتروحش لحد، ده انت بتخبط فيها. ولما تيجي تولد تروح تفرجع ويطلع عيالها منها، ويقولوا على العقرب تخلف 100 وتقول يا قلة الدرية. فعملت لك ايه العقرب يا عم؟ عملت لك ايه العقرب؟ برضه نفس الكلام، احنا ما نمشيش حد من الدير ايا كان ولا عمل ايه. اي مهما عمل ما يعمل براحته، اللي يمشي هيمشي. البر يقول خليك في حالك،
امشي جنب الحيطة، شوف لك مكان في الحياة الأبدية. اوعى تزعل قط. تزعل قط ليه؟ تزعل قط ولا كلب ليه؟ يمكن قلت قبل كده كان في واحد من الآباء الشيكي قوي، وفي الخمسين الله ينيح نفسه توفى، وفي الخمسين قاعدين بياكلوا مش، وجات قطة جاية نياو وقال لها مش نياو، قال لها مش. ثالث مرة راح حط راسها حطها في المش، وطبعا القطط ما تحبش الحاجة، كانت يا عيني عليها وعليه على الاثنين، شوفوا من بعيد تجري عشان عارفة هتحط في ليه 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 ليه؟ ما تيجي اسعد الناس والحيوانات. ليه ليه ليه؟ ايه؟ ده انسان احيانا يكون بيربي واحد من الدج، تلاقي الدج يهز في ديله فرحان. طب انت خسرت حاجه لما خليت الدج يهز ديله؟ لازم تخوفه يعني، زي ما الكلب يخوف القط. تلاقي الكلب لما ينبسط يهز ديله، والقط لما يخاف يهز ديله، فيقفوا اتنين قط وكلب هما الاتنين بيهزوا ديلهم، القطة بتهز خايفة والكلب طب انت فيها ايه لما تسعد الناس والحيوانات؟ اخر بقى ما كتب، ودي كنت عاوز اتكلم عنها او اقولها عشان اللي هو الابياري، كتب بقى ايه بقى؟ مديح ادام عربي يتقال على اوتوكيه يوم الثلاث. يا مريم بحبها قوي، وصل زي المعاني دي، هتاخد لها 10 دقايق نقولها، مش كده برضه ولا ايه؟ يا مريم انا عبدك موسوم باسمي ولدك، غسيني بوعدك وبحقك توفيني. يا مريم بحياتك وحسن طهاراتك وافرح بصلاتك في موضع يرضيني، على الكنيسة اللي كان نروح لها. يا مريم تاج راسي يا عزي بالناس، مدحك بن جلاسي كذل الماء يرويني. زلال يعني مية صافية. يا مريم تجل حملي من فوق راسي وعلي، لكن ما خاب أملي فيك يا عمدة الدين. يا مريم حن وقتي تدانت مسألتي، مثلي كم خلصتي عالم لا تنسيني. يا مريم خف قلبي. حد فينا يا جماعة يقدر يكتب حاجة في السترات ومنور واحنا بالعلم اللي احنا فيه ده؟ يا مريم خف قلبي من سجل حمل ذنبي، لكن أرجوك حسبي بصلاتك نجيني. يا مريم ظهري فات وناتاي الغفلات، وبليس حاسة اللي أفات وحلاها في عيني. يا مريم رأت شغلة كأنه شادب عسله، وبلغ في أمله خاب يقيني. يا مريم زاد همي من فوق راسي وعلي، ورجعت إلى الندم، هل ندمي يحييني. يا مريم سرك بان والمخفي صار إعلان، سكن فيك الديان فرحت المسكين. يا مريم شيبي لاح يعني عجزت، وزمان الغفلة راح، وانا تائه في نواح من غيرك يهديني. يا مريم صرنا حرار بابنك طهر الأطهار، نجينا من الجبار على الشيطان وطالبك تعيني. يا مريم ظني فيكي شفاعة عند ابنك، هو بقى ضرير، وطول عمرنا نسترجيكي عند يسوع توفيني. يا مريم طلبوني بوفاسك لديوني، وانتي طب عيوني. بتكلم العين. يا ريت كل واحد فينا قبل ما يموت يكون عامل حاجه لستر هذه الام النور عشان يقول لها ثانك يو اللي عملتي معايا. يا ريت. يا مريم طلبوني بوفاسق لديوني، وانتي طب عيوني بصلاتك جيريني. يا مريم ظلموني أعموني وأتهوني، يا ستي عينيني بشفاعتك احميني.
يا مريم عديني يا عزي وطبيبي وعند فرج نفسي تعالي قويني يا مريم غيثينا بمراكب عدينا حتى نصل المينا يا ملجأ المسكين يا مريم فيك ظهر سري مخفي المجهر عيني من جحدر والغائب عن عيني يا مريم قلبي كان يعطش قبل الأوان واليوم أخضر ريان يعني كنت أعمى ودلوقتي بقى قال ريان ومدحي في كيرويني يا مريم كالسكر إيه ده يا مريم كالسكر مدحي عندك أفخار كيف أحتاج وأتقدر وابنك نصب عيوني يا مريم لكي مرهم انتي مرهم يبرد جرح الأعظم جميلك متقدم حين نور تي عيني يا مريم عمري كان تائه غفلان هيئ لي أحضان في الفردوس يميني يا مريم نمت خشيت كنت سكرا صيحيت ولما فقت لقيت المضحك يقيني يا مريم هيئ لي مرقة حسني جميل قبل اليوم قلتي لي عنه رشمتيني يا مريم أصل كنت مع واحد قبل ما يتنيح يعني ويعدرة وبعد كده هدي قلت له ايه مال في ايه؟ قال لي رشمتني. سلام الحق احنا سكرانين مبنجين عاوز حد يغفر لنا حد يبكي علينا ايش عيشه دي مش عيشه اللي احنا عايشينها مش عيشه فضل الله الابياري. هو الموضوع قال ترنيمه؟ لا العيشه كان عيشه. يا مريم أو في الميعاد جيتي مشمول برشاد ودنا الوقت وعاد خلاص قربنا نخلص الموت أمام عيني يا مريم لا يصعب خلاص من جو طلب السما هي المطلب وعاد شيء يويني يا مريم يا حسبي يعني محسوب عليكي برضاك يفرح قلبي ولعل يسوع ربي للآباء يرويني إبراهيم وإسحاق ويعقوب لك مشتاق أخذ منك ميثاق يوم مماتي تأتيني هذا كان من سعدي وافرح بوفاء وعدي مدحك عندي كنوز ترنيني والآباء والإخوة أهل الدين والتقوى احفظيهم في محبة وأنا عبدك نجيني والأب ترك هذا الحين راعي صالح أمين. يعني شوفوا فضل الله الدمرداشي يناكب في البابا البطريرك ويتعبه وده يقولوا البطريرك وده بيصلي من أجل ربنا يساعد قداسة البابا البطريرك والبطرك هذا الحين بابا تدوس الثاني راعي صالح آمين أعطي يا رب سنين مقامه يرضيني يعني كل ما يبقى هو في يبقى ده يرضيني وانشأت فيها نظمي وبقوتها محمي فضل الله اسمي خريستيانوس هو ديني. يا سلام يا مريم كالسكر الله أشكرك يا رب على فضل الله الإبياري وابعد عننا يا رب فضل الله الدمرداشي خلينا يا رب نتعلم فضل الله الإبياري وابعد عننا فضل الله الدمرداشي وليكن في نهاية هذا الكلام ما قاله يشوع ابن صراخ للكل لا تعمل الشر فلا يلاحقك الشر وتباعد عن الأثيم فيميل الأثيم عنه يا ابني لا تزرع في خطوط الاسم ألا تحصد ما زرعت 7 أضعاف لأن المجد أنا بدين آمين.